شوهد الملك محمد السادس وهو يتجول باليخت الملكية قبالة سواحل مدينة الحسيمة رفقة ولي العهد الأمير مولي الحسن ومرافقين آخرين. اليخت الملكي الذي يحمل العلم الوطني المغربي كان يتجول بالسواحل المتوسطية قرب الإقامة الملكية بمنطقة بوسكورة التي يقيم بها عاهل البلاد منذ أيام، غير بعيد عن الجزر الجعفرية. وحل الملك محمد السادس قبل أيام بمدينة الحسيمة قادما من مدينة تطوان، حيث ترأس حفل الولاء وأداء قسم الفوج الجديد للقوات المسلحة الملكية، كما ترأس حفل استقبال بهيجة بمدينة الفنيدق. نشكركم على حسن المتابعة.